السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راهي نقدم لكم مداخلة ديال واحد سميتو المحجوب سالك من مؤسسين البوليزاريو، وتيقول هو اليوم ضد الزمرة الحاكمة في البوليزاريو، وتيطالب بالحكم الذاتي تحت ضمانة الأمم المتحدة. وهو من الناس اللي هربوا صحراوة الحمادة وقتل المغاربة الصحراوة امام سماره وفي 76 و77، واليوم قال لك راهو تاب، هو اقتل المئات وهرب المئات وسرق المئات، وغنخليكم تسمعوا ليه. يبقى السؤال هو الى اين نحن ذاهبون؟ الى اين نحن ذاهبون؟ في الحقيقه حد منطقي واقعي يقول اننا ذاهبون للاندثار مع هذه القياده الفاسده والظالمه والقبليه. لاننا قلت وما زلت واقول لا اريد لكفاح شعبي ان يتحول الى عمله مقايضه في اطار الصراع ما بين المغرب والجزائر من اجل الهيمنه على المغرب العربي. اذا الى اين نحن ذاهبون؟ انصاف الحلول حتى حد ما تراضي بها. لماذا؟ لان المغرب تمكن، هذه 30 سنه اللي اعطيناها مده الحرب والسلام، تمكن وسيطر على الصحراء وتمكن فيها. الجزائر ما تعنيها تقرير المصير، يعنيها مشكل صار. الجزائر يعنيها هي يالتها ما تزمق من الصحراء. لهذا طرحوا للجزائر، طرحوا ل جيمس بيكر قضيه التقسيم ورفضها المغرب، وذلك طرحوا في الحل الوسيط الموريتاني هذا حل مازال ما هو ظهر يا غير بعد، هدفه هو على الجزائر ما تزمق من قرعتها من الصحراء. المغرب قال عنه ما هو مستعد للتخلي عن اي جزء من الصحراء للجزائر مقابل اي حل ثاني. الحل الوسط هو الحكم الذاتي. الحكم الذاتي الجزائر لن تقبل به ابدا. تقول انا عن مولتكم وسلحتكم بعد 45 سنه، لكن نهايه المطاف تقولوا لي هذا عن المشكل مداخلي مغربي بدكم تحلوه على حسابي، لن تسمح به الجزائر. اذا فلا نحن ذاهبون، احنا عندنا حلين اثنين: نرجعوا لقوتنا الذاتيه ونفرض هذه القياده فتح الحوار الوطني، ومن خلال الحوار الوطني نخلقوا لجنه وطنيه مستقله لتنظيم مؤتمر طارئ يتم المشاركه فيه عبر الانتخابات الحريه والنزيهه، وعبر قانون انتخابات مفصل على مقاس الشعب وليس على مقاس القياده. وهذاك المؤتمر الحر والنزيه بانتخابات حره ونزيهه يتم اختيار قياده وطنيه مخلصه ونزيهه ما هي بيدق في الجزائر، وهذه القياده تدخل في مفاوضات مباشره مع المغرب تحت ضمانات امميه لتوجد حل لهذا النزاع. والى ما خلق هذا ستبقى دار اللقمان على حالها، ويبقى المستفيد من هذا النزاع هو قياده البوليزاريو اللي تحلب الجزائر بس من الصحراء، وهم الصحراويين اللي عايشين مع المغرب ويحلبوا المغرب من اللي في الصحراء، والخاسر في النهايه هم النساء والاطفال والكهول والعجائز الذين يعانون في الترخيان اكثر من 45 سنه، لان الكثير من المعنيين بالامر في مصلحتهم معنيين بهذا النزاع، وفي مصلحه من يتواصل النزاع لانهم عايشين فيه. وذاك هو فائده اولئك الذين يحسنون الاصطياد في الماء العكر. كيف قال لك كلما كانت هناك حرب تحرير كلما كان هناك شهداء وهناك اغنياء الحرب، وانا لله وانا اليه راجعون. ونتمنى اللهم لا يعود خلفنا من رسلنا، وطالب مولانا اللهم لا تجعلنا من اللي ما بخلش ولا زش، وانا لله وانا اليه راجعون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. انتهت مداخلتي. اسمع مزيان يا الورات، اسمع مزيان يا محروق المقعد. انت كتنطق بكلمات شعبي، انت منين جبتي هذه كلمات شعبي؟ انت وليتي ملك شعبي. انت كتطلب الحكم الذاتي تحت حمايه ديال الامم المتحده، وكتقول الصحراء الغربيه، ما كتقولش الصحراء المغربيه. انت جيتي بعدا انت ولا العرب ديالكم لهذا المغرب، بنو معقل وبنو حسان انت وصلتوا لهذا المغرب حتى القرن السادس الهجري، عاد دخلتوا للمغرب هربانين من البطش ديال العباسيين، هربانين من البطش ديال هارون الرشيد، واليوم وصلتوا للصحراء في القرن الثامن الهجري في عهد السلطان السعدي احمد المنصور الذهبي، ولقيتوا الصحراء المغربيه فيها قبائل بنو مازيغ، قبائل مسوفه، قبائل مجدالة وقبائل قدالة وقبائل لمطة وقبائل جزولة وقبائل لمتونة، واحتضنوكم وجعلوكم عائلة وحدة وتصاهرتوا معاهم وتناسلتوا معاهم، واليوم وليتي تقول الشعبي ما بغيتوش يكون تحت العصمة ديال الجزائر وما بغيتوش يكون تحت العصمة ديال المغرب. انت دابا كتسميها الصحراء المغربية، كتسميها بالصحراء الغربية، وراه المغرب مازال عنده الصحراء الشرقية. ها هي كتشوف الخارطة ديال المغرب ديال المولاي الحسن الاول، فلما كانوا قبائل الصحراء وقبائل بنو مازيغ تيحاربوا الاسبان 1885 و87 في الدويخله، في بير موغرين وفي المدريقه وفي المحبس وفي الفارسيه وفي تيشله وفي اكوينيت، فين كنتي انت هذيك الساعه انت ولا والديك ولا جدودك؟ انت حتى جراو عليك البوليزاريو ولقاوك بانك مجرم وطردوك، وكنتي قتلتي عدد ديال المئات انت وهذاك الشهيد اللي كتسميه بالشهيد الوالي مصطفى السيد، هذاك اللي خرج على صحراوه وبيعهم العجل، وهذاك الوالي مصطفى السيد 77 يا كان غادي يقنبل العاصمه نواكشوط ديال موريتانيا لولا التدخل ديال المغرب وديال فرنسا، لكانت العاصمه نواكشوط موريتانيا بخبر كان. واليوم المغرب راه هذاك الحكم الذاتي ما تلاش غادي يعطيه. طير الله يعاوننا ويعاونك.